هسه معود بعد وين؟ بعد يابا هذا ابو البيكيسه موجود هنا، هم هذول جابوا السلاح وطلعوا. يا هو البيده يا معود ما بيتهم، بس ابو البرج ظل بالبرج. هانس هون خطيه. شوف شوف هانس. 13 200 جل. ها طلع خطيه حسين ضاع. هذا حسين؟ هذا حسين. إيه. هذا حسين. قاعد يطب عليه راح يطب. بيده مسدس. ضاع طبعا. حسب الموقف رجاء. سبع. اخي واضح. ابو علي الموقف بطل. هذا قطع. ابو علي قطع الشارع. دوريات لا يوجد. هذا شو اسمه؟ راس. راس. واحد. ما طالع بيده قلت. ثلاث مسدسات. لا مسدسات كلها مسدسات. كاميرات. مدنيين. تسعة. لا على يومك. ابو علي قطع الشارع في يوم قطع الشارع كان طبوا هنا بس طب. ايه واحد. عجلة سونار اثنين. عدد الكرفانات اثنين. عجلة الدورية اثنين. هذا هو هذا المفوض مال الموجود نجدة. الحالي والله صدق. بالسيطرة 50. شوف هاي طقوا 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 طقوا. الموجود الحالي. هذا حسين وقع؟ لا ايه حسين وقع. راح يجي يكمل فوقه. بقى اجا راح اجا. هذا الانتحاري هذا؟ نوعية كاميرا السيطرة المساعد رجاء. كمل علي. وين كمل علي ما نزل. زين هذا الكتل ما مصورته كاميرا؟ غطاء الخفر بين الحين والاخر اجراء التعداد وتوعيه جميع المسلمين على اليقظة والحيطه والحذر والانتباه على الواجب. ايضا رجاء الاخوة المحاورين بالوقت الحاضر. لا مو هو. لا مو هو لا. هذا هو. هذا ورا السيارة ورا هذا السيارة. الكتل هذا مو هذا هو ورا السيارة. ورا السيارة راح يقوم هسه ويجي. انا من هنا رميت عليه. مهند هذا اللي انكتل. اي هنا هذا ابو الكينان اللي قتل. لا هذا واحد، هذا اللي انكتل بعد. هذا لا هذا اللي كتب. هذا ارمي ورا السيارة. هذا يرمي عليه. هذا انا رميت عليه منه. كان شفت هذا من قلت لك. اي انا في البرج. سيطرات الجانب الرصافة الشهيد ميدا بالوقت الحاضر سجاد السيد 64. شيء مهجوم السيطرة. رجل يا شوي شوي شوي. شوف بهذا المكان. هذا انا وقع بالكيناي ووقع واحد. هاي بالبداية. مدني، اي واحد مدني. مو مدني. هو هذا المقتول مو كان بقى ما حد حركة. اي بس مو هنا انا مين. هاي السيارة البيكم الحمراء. ورا. قام هو ذاك قام. هذا وقع هنا. انكتل. اي اللي انقتل هذا هسه وقع. مو السيارات كلها مدنيين. هذا اللي هذا يرجع هذا. هذا هذا يعني. الثاني. هذا راح يطيح. شوف شوف هذا هذا ما مكتوب. بعد هذا وياهم وياهم. بك هذا المدني الشنار نزل من القالوبه. بالبرج حاطين. ان شاء الله نكون سيوف الدارة ودرع الحصين وهو المعمول به على مدار راح يجي يركض. يقول لك مكبسلين يجون يا مكبسلين كلاب من كلاب. لا مستقبل لا سبسل ولا هاي. كهرباء شو اخبارها؟ يا شلون؟ السيطرة عن طريق الأجهزة البينية السنوات واضح 15 200 جب. 15 206 السيطرة توجيهات 64 منفذة حرفين إن شاء الله الأمر واضح. سنوات واضح 15 200 جب. 200 أخي علامة توجيهات السيد 400 محترم. راح يجي يركض هذا يجي يركض يجي يركض. ما مصروف هيا ابوه هذا هو. هو جاي يرمي عليه. ولا مضروب. من هنا شمالي والله شمالي. بعدين انضرب هناك. ما راح ينفجر. اور السيد 400 منافذة حرفين. ما ابو البرج ضربه ابو البرج ضربه.